السلام عليكم، أزول فلاون. اليوم جيتكم ب la crostata à la confiture، اي طورطه بالمعجون. هنا في ال récipient عندي في القاع قريصه ملح، وعندي ال zeste تاع حبه قارص ولا تشينا اللي عندكم، وعندي قيمة 125 غرام تاع الزبدة، وهنا عندي الفرينة 250 غرام، عندي زوج حبات بيض، paquet la levure، و3 مغارف تاع المعجون تاع abricot. اللي عندكم ديرو اللي عندكم. هنا ناخذ شوية من le zeste هذاك نزيدو فوق المعجون ديالي، وهنا نبدا نصير في les ingrédients دياولي اللي هما اللي قلت عليهم 250 غرام تاع الفارينه، ونزيد عليهم paquet la levure. هاني نكيل لكم بداك الكاس، ما كاش اللي ما يقدرش على الميزان. كاين هاد الكيسان les verres mesureurs هادوما، اللي ما يقدرش على الميزان يشري هذاك الكاس يكيل به، يساعدكم في كلش. هنا راني بعد ما صيرت الفارينه هذيك و la levure نخلطهم شوية ونزيد عليهم 125 غرام تاع الزبدة. هنا تقدروا ترومبراسيو الزبدة بالزيت، تقدروا واشنو حبيت غير كاين معينة هاد la crostata لمن رايحة نديرها، صافي درتها بالزبده، درتها على اصولها. sinon تقدروا ترومبلاسيو الزبدة بقيمة 7 مغارف الزيت، في عوض ديروا 70 غرام تاع سنتيلتر تاع الزيت. هنا خلطوا كلش، نزيدوا هادوك حبيبات بيض نكسروهم ونخلطوا غير كلش هكذايا بيدينا، غير بصبعتينا نقعدوا مالاكسيو فيها. هاي ليك غير بصبعتينا برك نسايو هذاك الزبدة كاع نكسروها. وهنا كيما شفتوني كاع ما درتش السكر، نتوما تقدروا تزيدوا قيمة واحد 3 مغارف حتى 4 مغارف تاع السكر. هنا كيما قلت لكم خاطرش درتها spécialement لواحد الانسان اللي ما ياكلش السكر. هنا ندني الاخر le plan هذاك نمسحو bien ونفرغ فيه هذيك العجينة ديالي. شوفوا كيفاش نخدمها باش تجيكم رطبه وتجيكم lisse. شوفوا كيفاش نلايمو les pâtes sablées ديالنا، هاي ليك، ونضربوا لهم هكذا خطره زوج ونلايموهم. شوفوا كيفاش راني ندير باش ندوب هذيك، نكسر كاع هذيك المارغرين اللي درتها. هاي ليك، شوفوا راكم شفتوني كيفاش راني ندير spécialement باش تشوفوا les pâtes ديالنا sablées sucrées ولا مالحين ولا نخدموهم غير هكذايا، ما نعجنوهمش ولا يموهم. شفت مازال لي شوية هنايا مارغرين مازالت هكذاك محببة هكذاك الطرف، نعاود لها خطره ولا يمها. راكم راني ندير كلش قدامكم toujours، à chaque fois ندير حاجة باش تشوفوا تتعلموا. شوفوا كيفاش تجينا la pâte، وشوفوا هذاك le zeste كيفاش راهو ينبان في les pâtes ديالنا. toujours انا la râpe ديالي ترابيه هكداك شوية خشين، mais c'est beau بنين، même كي تاكليه بنين. هنايا même كيما درت السكر كيما تعرفوا بلي راح نديرو المعجون نزيدو نصبغوها ب sucre glace، صافي هذاك هو. و le moule هاوليك اللي انا عوايدي ندير فيه هكذا les tartes ولا. Même les pizzas راني نديرها لكم. ندير في هاد le moule هايل للطياب تاع les pizzas و les tartes هكذايا. هنايا toujours ناخدو البلاستيك ديالنا، ندردرو عليه شوية فرينه. Toujours لازم هنايا les pâtes sablées ديالنا ما نديروش بزاف وما نديروش sur هذاك le nylon direct. وهنايا نحلوها، شوفوا تعطينا الطوع tellement راهي الله يبارك رطبه et tout. غير نحلوها شوية بيدينا، نعطيو لها la forme، ونعاودو بعود الرشته ديالنا ولا الحلال ولا الحليول هكذايا نحلوها، ما نعبزوش ونقعدو غير هكذا légèrement ونقعدو نحلو فيها باش تاخذ لنا كاع l'épaisseur وحده. شوفوا كيفاش راني ندير. هكذايا حلوها، ناخدو نقيسو الى لحقنا ولا ما زالت شوية مخصوصة نزيدو لها. كيما انا خصني ما نزيد نحل شوية باش تاخذ لي le tour كاع يتيك تاع السنيوه le plat هذاك. نشوف لي الجوايه كاع لي مخصوصة نزيد فيهم ونحلها. نعاود نشوف هاي ليك دوكا ça va راهي كاع يتيك محلولة. نزيد غير شوية باش نتاكد برك. دوك نروح نعاود، سمحولي عاودت هنايا في le montage زدت حليتها شوية غير باش تاخذ لي كاع كيف كيف. هنايا كيما راكم تشوفوني، شوفوا انا نرفدها l'ancienne méthode، شوفوا تساعدكم ما تتكسر ما تتعوج ما والو، غير هكذا بال rouleau لويوها على ال rouleau رفدوها وحطوها directement وبلا ما نديرو والو في le moule ديالنا. شوفوا هاي لك نرفدوها directement، شوفوا نحطوها فوق le moule ديالنا. ودوك نسويو كاع الحواف، نسبقو كاع يتيك وندخلو هادوك les pointes. راني نوري لكم، شوفوا كاع يتيك. ونحيو هذاك الزايد كاع تاع اللي قعد لنا. شوفوا يتنحى facilement، تاخذ لنا la forme. وهاد les chutes ومن بعد نديرو des rubans به باش نشبحو la crostata ديالنا. هكذايا نعبزو كاع يتيك على الحواف هادوك باش تاخذ لنا la forme تاع السنيوه ديالنا، هذاك الزيكزاك ديالها. ناخذ موس ولا حاجة ونحي هاد الحواف هاد الزايد هدايا هكذايا بالموس باش تاخذ لنا شكل شباب من الفوق كانا. هاي ليك هكذايا بالموس يعطي يسقمها لكم bien. و toujours كانا نزيدو ناخدو فرشيطه ونتقبوها كاع يتيك بالفرشيطه باش ما تتنفخناش. هكذا les tartes toujours نديرو لهم هكذايا نتقبوهم. ندير هادوك de côté. ناخد كاع هادوك les chutes نلايم نطمهم. نعاود نجيب la tarte ديالي وهذاك المعجون و le zeste d'orange هذاك ندهنو كاع به la surface. كيما شفتوني انا درت غير 3 مغارف، دوك نزيد مغرفه خاطريش راني شايفه بلي راهي ناقصه، ونزيدها لهنا لداخل. صافي درنا 4 مغارف معجون هنايا، ونديرو كاع la surface ديالنا نعمروها بالمعجون. هاي لك شوفوها كاع عمرت لها الوجه ديالها. دوك نروحو لهادوك les chutes نحلوهم، نليموهم كامل ونحلوهم هكذايا، وناخدو جريوره. هاي ليك شوفوا الجريوره، ونقطعو هكذايا اشريطه بالجريوره هذيك، ونحطوهم فوق la tarte ديالنا. حاجة سهلة. هاي ليك شوفوا كيفاش راني ندير، هذاك الزايد نحيه toujours. ونعكسو من بعد نديرو هامليك. حاجة سهلة ماشي حاجة اللي واعرة. دوك نعكس هادوك les rubans. شوفوا نديرو هكذايا. هامليك حاجة سهلة ماشي واعرة وبنينه ما شاء الله. Surtout كي درنا هذاك le zeste d'orange في la pâte في المعجون. وهنا نروحوا لهادوك الحواف كاع يتيك نقلبوهم، au lieu باش نديرو le ruban ساير داير، حنا نقلبو كاع كيما راكم تشوفوا، نقلبو كاع هادوك الحواف اللي جايين طالعين نقلبوهم. هاي ليك la tarte ديالنا مور ما طابت. هاي ليك شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نسبودريوها بشوية sucre glace. هكذايا كاع يديك ساير داير. نديرو لها شوية sucre glace. كيما نعرفوا la pâte ما فيهاش السكر، قلت كيما قلت لكم اللي حبت تزيد دير لها السكر في la pâte دير قيمة 3 مغارف حتى ل4 مغارف على حساب الحلاوة. اللي هنا نقسم لكم باش تشوفوا كيفاش جات. Toujours كيما عودتكم تشوفوا من الداخل كيفاش جاتنا. شهيتكم في الجنة ان شاء الله، بصحتكم وراحتكم. ان شاء الله تنجحوا كاع يتيك في les recettes اللي راني نمدهم لكم. حاجة سهلة وبسيطة comme toujours. ولادي بناتي خاوتي خياتي، Abonnez وفعلوا الجرس كي يصلكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.